بسم الله الرحمن الرحيم. ضمن أنشطة وبرامج منظمة وندى الخير الإنسانية في مجال مشروع مسح الأمن الإنساني في محافظة ديالى، يقيم على بركة الله المنظمة بالتعاون مع إعدادية صناعة خانقين معرض بعنوان جسور من ألوان نحو السلام والتعايش السلمي. احنا بمحافظة ديالى تعرضت هاي المحافظة إلى العديد من المشاكل وأعمال العنف بعد العام 2007 و2006. حاولت المنظمات أن تقوم وتنفيذ ببرامج تخص السلام والتماسك الاجتماعي. واحدة من هاي المنظمات هي منظمة باكس الهولندية اللي أصلا تعني بالسلام. المشروع مسح الأمن الإنساني هو عبارة عن مبادرة بحثية قام بتطويرها منظمة وندى الخير الإنسانية بالتعاون مع المنظمات الدولية من أجل التعرف على آراء المواطنين في المحافظة بغية عمل أو بغية التوصل إلى مجموعة من الأنشطة والبرامج لتحقيق الأهداف العامة للمشروع.